السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ عواشركم مبروكه. اليوم ان شاء الله نشارك معكم la sauce pesto. Donc بالنسبة للمقادير، عندنا 40 غرام ديال البارميزان، عندنا 25 غرام ديال اللوز ولا داك ال pignon اللي بغيتو ولا الكركاع اللي عندكم، عندنا 50 غرام ديال ال basilic، عندنا واحد ضرس ديال الثومه، وعندنا 75 غرام ديال زيت العود والملحه والابزار. المهم شي bol ولا اي حاجة عندكم، كديروا داك ال basilic، كتحكوا داك الضريس ديال الثومه قطع رقيقه، غير ضريس واحد. المهم هاد ال basilic كما كتعرفوا راه كيصلح في هذا، في les pâtes، كديروا بحال دابا الخبز كتقرملوه في الفران ودهنوا فوق منه، كتصلح بزاف ديال الاستعمالات وصحيه. صافي، ثومه، كنزيدو داك البارميزان، نزيدو داك اللوز كما قلت لكم، اما اللوز اما الكركاع اما داك ال pignon اللي يعجبكم. شوية ديال الملحة، غير شوية ما تكثروش لان الفرماج مالح. شوية ديال الابزار، صافي هادشي اللي عندنا. كتشدو اما بداك ال bras mixeur ولا اي طحانه عندكم. بالنسبة للزيت كتبقى تزيدو بشوية بشوية. كما قلت لكم الزيت شوية بشوية وانتم صافي كما شفتوا معايا كتبقاو هكا كلشي. اي حاجة هانتوما شتي كيفاش كتجي تلوين غزال. دابا نعطيكم واحد، ندير معكم واحد la recette بعدا عاد نبدا نكمل معكم ونبدا معكم la recette. عندنا هاد الخبيزات هادو ديال البرجر، كما اما تعجنوهم ولا تشريوهم، انا غير شريتهم ما كانش عندي الوقت. كدهنيهم بزويته هكا بلديه، كنبدلو شوية من داك البريوات داكشي طلع في الراس، نبدلو شي شوية. صافي ملي كندهنوهم كاملين كنديروهم يتحمروا من الفوق في الفران. شوية الزيت ماشي بزاف باش ما يتحرقولناش وصافي. صافي من بعد ملي دهناهم كما كتشوفوا غادي ندخلوهم الفران يتحمروا غير من الفوق. ان شاء الله ندوز معكم واحد العصير ب les fruits rouges اللي فيه ال fraise، فيه ال framboise، فيه ال myrtille. انا كان عندي هاد ال fraise في الفريغو، درتو في الطحال الكهربائي، ولا خفتو على الموس ديالكم ولا شي حاجة خليوه تيطلق واحد شوية، ولا كان عندكم الموس صحيح ما كاين حتى شي مشكل طحنوه مباشرة. من بعد كنضيفو داك الليمون اللي عصرناه. غير واحد النصيحة، هاد les fruits كاملين عمركم ما طحنوهم بالحليب ولا هذا راه ماشي صحيين. الا بغيتو السبه ديالكم من الفواكه طحنوه غير بالليمون ولا بالماء. ومن بعد كنزيدو داك ال myrtille وكنزيدو داك الفرامبواز. وكنضيفو السكر على حسب الذوق. صافي ومن بعد ملي نخرجوهم من الفران شوفوا كي كيجيو محمرين. صافي كنشدو داك la sauce pesto، شوفوا كيفاش، شوفوا اللون هانتوما بزاف كيحمق. كتشدو كدهنوا بها داك البرجر. بغيتو ديروا les toasts ديروهم، انا بغيت نغير شي شوية وصافي. ومن بعد كديروا داك la dinde، من بعد كتشريو داك la dinde fumée هادي، كتقطعوها على حساب الخبيزات، تتحطوهم فوق هكا. نتوما من بعد كتشدو، انا راه ما لقيتش داك بوراطه، لقيت غير هاد الموتزاريلا عيت ما نحماق عليها، حتى هي كتجي زوينة موتزاريلا مع la sauce pesto، تديروها من الفوق هكا. ايوا يعني شي هو زوينة، تبدلو شوية من داك بريوات، عمر عمر عمر، ساهله وما نقولكمش اقتصادية، لا. اللي بغى الانسان يبرع راسو شي نهار ماشي مشكل. كما صافي، ومن بعد كديروا الموتزاريلا نتوما على حسب كلشي المقادير، على حسب افراد العائلة، وكديروا داك la sauce pesto من الفوق هكا. نتوما كديروا، ولا عندكم شي poche، انا راه غير ما بقالياش، ديروه وزوقوا به. مع قربات المغرب غير كنزربو صافي. صافي ها نتوما ال plat كيفاش جا، غيقبلوا عليا. غندوزو درنا داك ال crevettes au pil-pil نتوما كما كتشوفوا، ودرنا الروز sauté حتى هو. المهم يقبلوا عليا، ولا عجبكم هذا الفيديو هذا ما تنساوش تبارطاجيو مع الاحباب والاصدقاء باش تعاون الفائدة، وتفعلوا الجرس. واللي اول مرة كتشوف القناة ديالي تنقول لها مرحبا والف مرحبا، تشارك فيها فضلا وليس امرا، وبالصحه والراحة فطوركم.